السلام عليكم، وكيف الحال؟ في هذا الفيديو راح أشرح أحد أهم وأشهر النماذج الكلاسيكية، وهو نموذج القناة، من خلال شرح النموذج وأنواعه وطريقة تطبيقه في الشارت وكيفية استخدامه في التداول. القناة عبارة عن تحرك السعر بين حدين. الحد العلوي يسمى مقاومة، والحد السفلي يسمى دعم. وللقناة أنواع. النوع الأول هو القناة الصاعدة، وفيها يكون السعر متجه للأعلى داخل الحدين. وقناة هابطة يكون فيها السعر متجه للأسفل داخل هذه الحدين. وقناة أفقية أو عرضية، ويكون فيها السعر يمشي بهذه الكيفية، وأيضا داخل حدين. هذا شارت البيتكوين، بنحاول نستخرج منه نموذج القناة. فأول خطوة نسويها أننا نخلي الشارت خطي، وثاني خطوة نحدد القمم والقيعان في كل منطقة. يعني هنا مثلا عندنا قمة، هنا قمة ثانية، وهنا قمة ثالثة، وهنا عندنا قاعين. لو نوصل القمم ونوصل القيعان راح يطلع معنا نموذج القناة الهابطة. ولو نستخدم نفس الخطوات ونوصل القيعان ونوصل كذلك القمم، راح يطلع معنا نموذج القناة الصاعدة. وهنا أيضا لو نوصل القمم راح يطلع معنا نموذج قناة هابطة. حاليا البيتكوين لو نوصل القمم والقيعان راح يكون معنا نموذج قناة العرضية. هستخدم خاصية الباكتس عشان أوضح كيفية التداول في هذا النموذج. نشوف هنا عندنا مسار صاعد، نرسم الترند. هنا تكون معنا قمة وقمة أدنى منها، نوصل وهنا نلاحظ تكون معنا قاع أدنى من قاع، ونوصلها. وأنا بس أحذف هذا الترند. تمام، الحين تكون معنا نموذج القناة الهابطة. هنا تم اختراق القناة. فهذه تكون نقطة الدخول، وهنا يكون وقف الخسارة أسفل القناة، والهدف يكون
كسر هذا الترند. بعد ما يكسر هذا الترند نطلع. هنا تكون معنا قناة صاعدة. هنا يكون الخروج بعد ما تم كسر آخر ترند. هذه كلها عبارة عن قنوات. هنا يتم كسرها تدخل معه، والوقف يكون أسفل النموذج. هذه قناة صاعدة. هنا تم كسرها لأسفل. وقف الخسارة يكون لو بتدخل شورت، وقف الخسارة هنا أو خارج النموذج. والهدف هو كسر هذا الترند، يعني إذا كسر هذا الترند أنت تطلع. وهنا القناة الهابطة. هنا قناة وتد صاعد، تم كسره وهبط السعر. فالوقف مثل ما قلت يا هنا يا إنه يكون خارج النموذج أو داخل النموذج، والهدف هو كسر الترند. حاليا قناة العرضية اللي يمشي فيها البيتكوين على الفريم اليومي، يعني نتوقع أن السعر يستمر مثلا بالتذبذب. يكون الشراء من القاع والوقف يكون أسفله، والهدف هو سقف القناة. وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله أنكم استفدتوا منه. أتمنى اللايك والسبسكرايب ومشاركة المقطع مع أي شخص مهتم، وفي حال كان عندك أي استفسار تقدر تتواصل معي عن طريق تويتر أو تكتب في الكومنت. وبالتوفيق.